يا حكام العرب، يا حكام المسلمين، هل فكرت يوما ماذا يحدث عندما تسيل دماء الأطفال في شوارع غزة؟ عندما تبجع الأمهات بأطفالهن ويحمل الأب طفله الشهيد بين يديه وهو يصرخ من قهر لا يحتمل؟ أين حكام العرب؟ أين حكام المسلمين؟ إنهم في قصورهم الفاخرة على عروش مضخبة يتبسمون في وجه أسيادهم من الغرب ويحيون مجرم الحرب بالتصفيق والهدايا والأوسمة. أي عار هذا؟ أي خيانة أعظم من هذه؟ جاء ترامب ذاك الذي أعلن القدس عاصمة للكيان الصهيوني، ذاك الذي قتل حلم كل طفل فلسطيني، وما كان من حكام العرب ألا أن فرشوا له البسط الحمراء وأقاموا له حفلات الرقص والطرب. يا أمة الإسلام، يا أمة الإسلام، ألا يهزك مشهد طفلة فلسطينية تصرخ؟ ماذا يقول؟ أين أخي؟ لماذا تبكي أمي؟ إلى متى السكوت؟ تذكروا من نسي فلسطين فقد خان محمد صلى الله عليه وسلم، ومن سكت عن الأقصى فقد تخلى عن دينه وعزته. يا أمة العزة، انهزي واقطع الهبال مع الخونة، أيقظي نخوتك وكرامتك. فالأقصى ليس مجرد مسجد، بل هو شرف هذه الأمة، ولن نسمح لأحد أن يدوس على شرفنا إن شاء الله.